اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنسلم عليكم كل شيء وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، غنشارك معكم محلات ديال العبايات بالرياض، لان واحد المحل معروف بالعبايات وفيه كل شيء. وفي الاخير غادي نوريكم اشنو خديت وشنو شريت، شي حاجة اللي الصراحة top. وكنشكر البنات بزاف اللي كيسولوا عليا في الانستغرام، معليش غبرت عليكم، ولكن راكم عارفين الفيديوهات كياخذوا الوقت وحتى المونتاج وحتى الوقت هو ما تيكونش، ولكن ما غاديش نغبر عليكم هذه المرة. مهم هذا هما المحلات ديال العبايات. كناخذ صور يعني خفيفة ظريفة، لان الصراحة ممنوع التصوير لداخل، هما كيعطوك تصوري ولكن كاين اللي ما تيبغيش التصوير. صافي قلت نشارك معكم غير من الفيترينا اشنو اللي خديت، بحال هاد العباية هذه اللي خديت، وعاد هاد المونطوات الاخرين اللي خارجين تما في السعودية. الصراحة دايرين 20,000 سعودية، زوينين. تقديت منهم تقريبا شي 4 لان حمقوني، وما كاينش يعني الشكل ديالهم والثوب ديالهم ما كاينينش في ايطاليا ولا في المغرب اللي qualité شي حاجة اللي زوينة. هما تبارك الله كيبدعوا في العبايات. صافي هنايا كنتحول من محل محل. هذه هي العبايات اللي خديت منهم 4 الوان، لان كلهم عجبوني وتصوروا كلهم بغاو منهم. وصافي وخديت عبايات عاديين ديال المناسبات والحفلات ان شاء الله اللي غنشاركو معكم. دابا حنا كاينين باقيين في l'hôtel. في الاخير غادي نوريكم اشنو خديت ونوريكم حاجة بحاجة بالصور ديالهم انني لابساهم باش تشوفوا الشكل النهائي. هذه هي التقضيه اللي تقديتها، ومن بعد غنشارك معكم حتى الكادوات حتى هما اشنو عطاوني من جيت السعودية. تبارك الله كان ترحاب كبير وهدايا كثيرة وكنشكرهم بزاف. وبالخصوص كاين ما يدار كاين ما يتشاف، بالخصوص ديو معكم الفلوس لان المشتريات راه وحده كتنسي في الاخرى. صافي هنايا مشينا تعشينا. صافي وليت كنشارك معكم كلشي، الغدا العشاء فين غاده فين جاية. ومن بعد في l'hôtel مشينا كنشربوا قهوة. صافي خديت لكم جولة خفيفة ظريفة. وهنا البنات جينا نلعبوا التنس. يعني هنا تبارك الله في السعودية كاين كل شيء، كره السلة، المضرب، يعني كل شيء. واول مرة غادي نجرب اللعبة ديال التنس، والله يا البنات الموت تاع الضحك وممتعة بزاف. وكانوا هنايا سعوديات هما اللي كنلعبوا معاهم، صديقات ديال الاخت ديالي وديال اخت الزوج ديالها. وتبارك الله كان وقت ممتع ما حسيناش بالوقت. وصراحة حتى هذيك الضربة تاع التنس المود ديال الضحك، يعني غير ما نصورش باش ما ناخذش نصور الناس اللي كانوا معانا. هنايا خاص بالنساء، انتم عارفين السعودية كيديروا بلاصة النساء وبلاصه الرجال. صافي هنايا سالينا ومشينا لواحد المقهى اللي غنتعشاو فيه ان شاء الله، وغنشارك معكم بيتزا اللي عندهم خطيرة خطيرة في واحد القهوة اللي رانا شاركتها معكم. كتصورتها لكم من الفوق، زوينة يلا فاتحة هنايا. وكيديروا كيبدعوا في البيتزا، يعني البيتزا الايطالية انا لقيتها هنايا وكاتبين عليها البيتزا الايطالية، يعني سبحان الله، يعني حيت ايطاليا كتبدع في البيتزا. صافي وهنا خديت لكم منظر من الفوق كما كتشوفوا مناظر رائعة، وهذه هي البيتزا. وهنا اول sachet غنبدا لكم هي محمد القرشي اللي تبارك الله عنده محل اوعر محل بالبخور والعطور وريحه العود. وهنايا خديت جوج ساشيات ديال البخور، لان الصراحة رائعين وحنا مقبلين على رمضان، وانا كنموت على داك البخور الحقيقي ال original، شي حاجة اللي حقيقية. وتبارك الله يعني هما دايرين البخرات وكيعطيكم اشكال وانواع باش تجربوا، ولكن هذا هو العود اللي حمقني في المحل كامل. وكذلك من العربية العود محل اخر خديت جوج روائح ديال العود اللي الصراحة ما نعاودش لكم top. هنايا كنت خديت وحده، ولكن بكثرة ما حمقاتني خديت الثانية ان شاء الله اللي غنشاركها معكم، لان واخا صغيرة دايرة الثمن. يعني العربية العود راه شي حاجة اللي كبيرة بزاف. وكذلك تقديت حتى من نخبة العود حتى هي اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله. وهنايا مشينا لواحد المحل اللي وراتو ليا الاخت ديالي كيبيع الشموع، اسي واحد الشموع اللي الروائح ديالها ما نعاودش لكم، غزاله غزاله غزاله، وبالخصوص ملي كتشعلوهم كيعطيو حتى لواحد المناظر زوين. وهنا كذلك غنشارك معكم هاد الريحة حتى هي اللي زوينة، هذه ديال العود حتى هي اللي غنعطيها هديه ان شاء الله. واخا حتى الهدية ما خاصهاش تبان، ولكن غنبين هذه وحده اخرى ثاني كذلك حتى هي غنعطيها هديه. هما جوجات وزوينات صراحة. السحر العود راه شي حاجة اللي فنه، المحل ديالها حتى هو غزال، يعني كيعطيكم الروائح كاملين تجربوهم، وفي الاخر كتكون وحده كتنسي في الاخرى. وكذلك خديت هاد القريعه هذه ديال المسك حتى هو ما نعاودش لكم، راه ريحته بحال كانكم دايرين bain douche ولا شامبوان، يعني بحال ما هكا الريحة ديالو حتى هو مخلط بالمسك والعود. هذا خديت منه جوج، هذا ديال المسك كل حاجة خديت منها جوج لان الصراحة شي حاجة اللي زوينة، شي حاجة اللي كتاخذوها على يديكم وكتشوفوها وكتجربوها زوينة. صافي هنايا هاد الساشيه غنشوفوا اشنو كاين. هذه حتى هي ريحه اخرى حتى هي ديال العود، ولكن العود مخلط بحال بالورد، حتى هي زوينة. يعني ما خديتش غير العود بوحدو، خديت يعني العود في اشكال وانواع. وهذه نخبة العود حتى هي اللي المحل ديالها جميل، العربية للعود ونخبه العود حتى هي خطيرة بزاف بزاف. هذه خديت 3 الروايح لان محل كبير ومعروف، وكل مدينة مشيتو ليها كتلقاو تقريبا عده محلات، يعني كتير كتير كتير. نخبة العود احسن ماركة وجميلة. وكما كتشوفوا خديت حتى المسك ديالها اللي مخلط بالعود. وهنا راه كنتقدى ليا وكنتقدى لواحد اختي بايطاليا اللي عزيزه عليا وكنموت عليها يعني كما كناخذ راسي كناخذ ليها حتى هي نوره، تستاهل. وكما كتشوفوا حيت هنايا علاش وريتكم انا غنحيدهم من الباكيات ديالهم باش ما يعمروش ليا الباليزه، قلت صافي معليش ندير لكم صور حيت انا عزيز عليا نوريكم في البوشيطات ديالهم. ومعليش هذه حتى هي زوينة هاد الريحة، واحد خديت منها حتى هي تقريبا 3 وجوجات ليا وواحدة النوره اختي. نخبة العود راه الا مشيتو للسعودية ان شاء الله راه سيروا لنخبه العود، حيت المحل ديالها هو اللي معروف ورائع، وحتى العربية للعود. وهنا غنوريكم الهدايا اللي جاوني. جاتني ساعة يدوية، كنشكركم بزاف بزاف على الهدايا اللي تعطات ليا بكثرة. غادي نوريكم غير شي حاجة منها. عطوني العود، يعني الروائح، كلشي داكشي اللي معروف في السعودية تهدى ليا، وكنشكرهم بزاف بزاف. وبالخصوص هاد الساعة عجباتني، الماركة ديالها كما كتشوفوا زوينة، اللون ديالها الاصفر حتى هو عجبني ذهبي. صافي. وكاين معاها حتى الفيرساج وكريمه ديال الفيرساج وريحه ديال الفيرساج وعاد العود حتى هو، وبزاف بزاف. يعني انا وريتكم غير القليل. وهذا التسابيح هذا حتى هو الزوين ديال الحساب. ايوا هادو هما المشتريات والكادوات. المهم وريتكم غير شي حاجة خفيفة وظريفه. ملي غنمشي للدار ان شاء الله غنشارك معكم حاجة بحاجه، وكاينين حوايج اخرين اللي غادي يعجبوكم ان شاء الله. وحتى الاواني عندهم خطيرين، هادشي ديال مبيخرات، طبيسلات، داكشي ديك الحوايج الفخمه الذهبية الفخمه. وهادو صلايات اللي عجبوني حتى هما خديتهم من مكة، وخديت وحدين اخرين تاني اللي غنهدي نعطيهم ان شاء الله هدايا. وهاد العبايات هادو اللي حتى هما خطيرات، هادو هما اللي قلت لكم كاينين غير في الرياض، وتقريبا غادي يكونوا في جده. هادو خديتهم من الرياض، يلا خارجين وتصوروا والله لبستهم. اغلبية كيسولوني عليها منين خديتها، يعني سعوديات كيسولوني العباية منين خديتها، وكنوريهم كنقول لهم من الرياض. يعني كيسولوني واحد البنت في الطائف وواحد البنت في جده، لان عجبوهم، وبالخصوص من لبستهم قاديت لهم اللبسه ديالهم. وعلاش خديت منهم 4 كما كتشوفوا، اشكال وانواع وكاع الالوان اللي فيها عجبوني. وان شاء الله في البيت من غادي نوصل غادي نلبسهم كذلك وتشوفوهم فيديو. هنايا درت لكم غير الصور، لقطات الصراحة زوينين وديال البرد. هنا غنخليكم مع باقي الصور، وكنشكركم على متابعتكم ليا، وان شاء الله غنشارك معكم اخر فيديو ليا في السعودية، وغيكون فيه كذلك مشتريات وبزاف د الحوايج. هاد المرة غادي يكون ان شاء الله ذهب اللي غادي تعرفوا عليه الاثمنه كذلك. وغنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.